حمد ربنا مش هنا، هو مش هنا خالص اصلا. كل كده احنا ماشيين، ماشيين مش ماشيين. مش يوم يعني احنا بنعمل شغل اللي لينا احنا. عشان بعت الفيديو ده اللي انت بتصوره ده على مع الصفحه، ابعته لك. ابعته لك حاضرين النهارده كله. بقول لك بتاعك واضح الصوره واضحه. ايوه فش طلعك هناك. طيب اعمل مكانك بتوصل التورتايه، بتعمل التورتايه حاجه فيها. خلاص تعال بقى امشي بقى هنا كده ونطلع انا كمان برضه. اشمعنى انا يعني لا لا سريع. يا رايك يا ريس ده تبعته لي يا معلم. حاضرين. تبعته لي على ايه؟ على الواتس؟ انت عايزه تبعته لي